بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم لعن صنم قريش وجبتها وطاغوتها وإفكها وابنتها الذي خلف أمرك وأنكر ويحك وجعل نعمك وعصى رسولك وقلب دينك ورفع كتابك وعب أعداءك وجعل على أعلاك وأطال أحكامك وأبطل فرائضك والحاد في آياتك وعدايا يا أولياءك وولايا أعداءك وخرب بلدك وأفساد عبادك اللهم لعنهما وأتباعهما وأولياءهما وأشياءهما ومحبيهما فقد أخربيت النبوة فراد ما بعبه ونقاض السقف ولهق سماءه بأرضه وعلي بسافله وظاهر بباطنه واستعسل أهله وأبد أنصاره وقتل أطفاله وأخلى من براه من وصيه ووارث علمه وجعل إمامته وأشرك بربي ما فاعظم ذنبهما وخلد ما في سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر اللهم لعنهم بعدد كل منكر أتوه واق أخفوه ومن برين ألو ومؤمن أرجوه ومنافق ولوه وولي نزوه أذوه وتريد أبغ وصادق تردوه وكافر نصروه وإمام قهروه وفرض غيروه وآثار ننكروه وشر نسروه ودام رقوه وخير بدلوه وكفر نسبوه وكذب دسوه وإرث غضبوه وفي اقتدوه وسعد نكلوه وخمس استحلوه وباطل نسسوه وجور بسطوه ونفاق نسروه وغدر أزمروه وظلم نشروه ووعد أخلفوه وأمانة قنوه وآد نقصوه وحلال حرموه وحرام أهل وباطل فتقوا وجنين وجنين أسقطوا وذلاء ذقوا وسرك مذقوا وشمل بددوا وعظين أزلوا وذلين أعظوا وقل منع وكذب نسوا من قلبوا وإمام قلفوا اللهم لعنهما بعدد كل آيات هرفوها وفريضة تركوها وسنة غيروها وأحكام نتلوها ورسوم قطعوها ووصية بدلوها وأمور ذيوها وبيت نكسوها وشهادات كتموها ودعوائن ابتلوها وبينات أنكروها وحيلة أهدسوها وخيانة أوردوها وعقبة ارتقوها ودباب درجوها وزياف لزموها اللهم لعنهما في مكنون السر والظاهر العلانية لعنا كثيرا أبدا دائما سرمدا لا انقطاع لعمده ولا نفد لعدده لا أن يعود أول ولا ينقطع آخره لهم والآوانه وأنصارهم ومحبيهم وموالهم والمسلمين له والمائلين إليه والناهقين باحتجاجهم والناهضين بأجنحاتهم والمقتدين بكلامه والمصدقين بأحكامهم اللهم عذب عذابا يستغيث من أهل النار آمين رب العالمين اللهم عذب عذابا يستغيث من أهل النار آمين رب العالمين اللهم عذب عذابا يستغيث من أهل النار آمين رب العالمين اللهم عذب عذابا يستغيث من أهل النار آمين رب العالمين اللهم لعنهم جميعا اللهم صل على محمد وآل محمد فاغنني بحلالك عن حرامك وأعذني من الفقر ربي إني أسأت وظلمت نفسي واعترفت بذنوبي وهانا بين يديك فخذ لنفسك رضاها من نفسي لك العتبى لا أعود فإن عدت فأعود على بالمغفرة والعفو لك بفضلك وجودك ومغفرتك وكرامك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيد المرسلين وخاتم النبيين
وآله الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لعنهم جميعا. اللهم صل على محمد وآل محمد فاغنني بحلالك عن حرامك وأعذني من الفقر. ربي إني أسأت وظلمت نفسي واعترفت بذنوبي وهانا بين يديك فخذ لنفسك رضا من نفسي لك العتبى لا أعود فإن أعود فعود لا أعمل مغفرتك ولا أغفر لك بفضلك وجودك ومغفرتك وكرامك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيد المرسلين وخاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لعنهم جميعا. اللهم صل على محمد وآل محمد فاغنني بحلالك عن حرامك وأعزني من الفقر. ربي إني أسأت وظلمت نفسي واعترفت بذنوبي وهانا بين يديك فخذ لنفسك رضاها من نفسي لك العتبى لا أعود فإن عدت فعود لا بالمغفرة والعفو لك بفضلك وجودك ومغفرتك وكرامك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيد المرسلين وخاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لعنهم جميعا. اللهم صل على محمد وآل محمد فأغنني بحلالك عن حرامك وأعذني من الفقر. ربي إني أسأت وظلمت نفسي واعترفت بذنوبي وهانا ذا بين يديك فخذ لنفسك رضاها من نفسي لك العتبى لا أعود فإن عدت فعود لا بالمغفرة والعفو لك بفضلك وجودك ومغفرتك وكرامك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيد المرسلين وخاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك بحق محمد وأنت المحمود وبحق علي وأنت أعلى وبحق فاطمة وأنت فاطر السماوات والأرض وبحق الحسن وأنت المحسن وبحق الحسين وأنت خديم الإحسان وبحق الأئمة التسعة الطاهرين من ذرية الحسين عليهم السلام. اللهم لعن ولا ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابعين له ولا ذلك. اللهم لعن العصابة التي جعدت الحسين عليه السلام شايعات وبايعات وطعبات على قتله. اللهم لعنهم جميعا. اللهم لعن الجبت والطاغوت. اللهم ارزقنا زيارة الحسين وفي الآخرة شفاعة الحسين. اللهم اكتبنا في زوار الحسين واجعلنا من باكنا من أعضاء الحسين. اللهم اشرنا بلاء الحسين. اللهم اشرنا في زمرة الحسين. اللهم ادخلنا الجنة باب الحسين عليه السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكن أرضك طوعا وتمتع فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.